اليوم كنت رايح على المدرسة عادي، بس أنا وعلى الطريق لقيت كلب هاسكي عم يعوي علي، عم يعوي علي ومفكرني ههرب منه، خليني اروح له. أنا متربي بالعشر من رمضان يا أنت عبيط. بتعوي علي ولا والله لفت لها. ارجع لورا ولا ارجع لورا ولا ارجع لورا ولا. شوف لما امشي، شوف لما امشي بيقعد بيهجم علي، ولما اقرب بيعمل خلص يا زلمة خلص. وصلنا معلم وكل شيء تمام، والا وفجأة شو في يا جماعة؟ شو في؟ شو في؟ يا لطيف يا لطيف. بس طلع ما في شيء يا جماعة، وعم يختبرونا. شوفي بتحداكم ما تسلم علي. السلام عليكم. وعليكم السلام اخويا بابا نوين يا عم. واليوم غدانا كان بيتزا بالخنزير، بس لا طبعا في هون بيتزا بالجبنه، فانا باخذ الجبنة. اخويا جاب نظاره جديدة بس من غير عدسات. المكان كان مليان ناس، بس شوف لو فتحت الباب وطلعت لبرا شو بلاقي، مطر غزيرة ورجعت الشتوي. بعدين رحنا نساعد الانسة بتنظيف الصف، نظفنا لها يا سويناه عم يلمع معلم. فكرتها تقول لي الله يعطيك العافية، بس اعطتني بسكوت. نظفنا كل شيء الا تحت الكراسي، تفرج. ايه القرف ده يا جدعان، في ايه؟ واليوم كان اول يوم تمرين كرة قدم لانه دوري المدارس كتير قرب. انت لهلا ما حطيت like؟ نصلي ونشتري شيء نبل في ريقنا. ولما طلعت لقيت سيارة صاحب CJ، حدا بيعرف نوعها؟ ومع هالاجواء الغروبية الحلوة كنا رايحين نشتري shoes لدوري المدرسة. كنت محتار بين هدول بس جبت الازرق. هي لعبة ال American football، لازم لما تلعبها تلبس خوذة من كتر ما هي خطرة، عندهم إلها shoes من تحت حديد، هذا بروح بتخانق فيه معلم ما بلعب. صلى على النبي اول شيء، واعمل لي follow مشان تشوف يومياتي بامريكا.